السلام عليكم جميعا، حياكم الله. يلا حيهم، يلا حيهم. بسم الله، رجعنا اخيرا، اخيرا حصلت mode، اخيرا حصلت mode، mode يلعب. الحمد لله حصلت. طبعا mode جديد بالنسبة لي، لكن اللي اعرفه عنه انه mode متوازن، متوازن من ناحية الرصاص. دمج الرصاص مو 999. أهم نقطة عندي بال mode إن دمج الرصاص ما يكون 999. كذا أنا أستمتع لما يكون دمج الرصاص معاك محدود، الماجنوم 20 أو الشotgun 30، الرشاش 200، حدك 200، يعني حدك تشيل بالشنطة 200، كذا أنا أستمتع. طبعا ال mode هذا دمج الرصاص فيه محدود، وهذه أهم نقطة. طبعا ال mode فوق no mercy، في no mercy الصعوبة العادية، وفي no mercy صعوبة ال impossible. أنا مركب no mercy صعوبة ال impossible. الفرق بينهم دمج الرصاص. صعوبة no mercy الأصلية دمج الرصاص معاك 999، يعني الماجنوم 999، ال rifle 999، التخبيص هذا موجود. لكن بصعوبة ال impossible لا، الفرق بصعوبة ال impossible يصير دمج الرصاص معاك محدود، وهذه أهم نقطة خلتني ألعب ال mode. في مودات كثيرة مرة كثيرة، لكن كلها مودات بالنسبة لي مودات تخبيص، معليش. جلست أدور mode يلعب، ما حصلت إلا هذا. السبب أن دمج الرصاص محدود. يا ليل رايزق بعينك، رايزق بعينك. لا ما عليك، هذه بس الأصوات. يا سلام يا ليل، لويس ويبر الزمن. الزمن، تعرف الزمن؟ فاضي لك حنا. والله في مودات واجد واجد مرة، لكن أنا أتنحش عنها لسبب واحد. سبب أنه ما يكون في متعة لما الماجنوم معك بالشنطة يكون 2000. تخيل معك بالشنطة 2000 ماجنوم، ما في متعة. تخيل معك بالشنطة 100 heal، 100 واحد، وين المتعة بالله؟ ولا معاك 100 فلاش. لا لا معليش، أنا ما راح ألعب أي mode إلا إذا خلصت، إذا ما لقيت أي mode يلعب وقتها ممكن أشوف لي mode عبيط. شوف أتوقع 100، ال handgun حدك 100 بالشنطة. تخيل ألعب ومعي بالشنطة 2000 ماجنوم، ما شاء الله عليك. لا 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 معليش. بالله كل السلق بالله يطلعون. خلني بس أتأكد دمج الرصاص شغال أو لا. هلا بالأصوات. طبعا أصوات الأسلحة من نفس ال mode، أصوات الأسلحة من نفس ال mode، مو أصوات رايزنج، الأسلحة بس تبع ال mode الأصلي اللي هو no mercy. وين مرة بعيدة تراك. ممتاز، طاقتها ممتازة جدا. شوف 30، صار 100. نتأكد بس، نتأكد هل هو 100؟ حده 100 معك؟ هاي 30. شوف يا سلام، فاهمين علي؟ هذه أهم نقطة عندي بال mod، أهم نقطة عندي إن الرصاص معك محدود، حدك بال handgun 100 بس، شيل 100. كذا أنا أستمتع، كذا أنا يكون عندي المتعة يعني. بس والله طاقتهم ممتازة يعني، مو مرة عالية. 50 بس، وصلت خير، وصلت خير. هذا ال mod خلص، هذا ال mod اللي كنت أبحث عنه لي 3 أيام، جالس أبحث ما لقيت إلا ال mod هذا، مع أن في غيره مليون mod. في مليون mod، لكن كلها مودات ما هي جوي أبدا. ما في شيء طايح هنا ولا هنا. والله أجواء ال mod ممتازة يعني. كل السلق اللي بالشعيب لا يطلعون. شغل المشاركة. نحشة يا بابا. أح نحشة. يا كلب، عطه. أح، بغينا نجيب العيد، العيد. توهق البطل. يا سلام، بيض الله وجهك يا كلب. والله ممتاز، طاقتهم ممتازة جدا. هذا السيف تبع آخر mod لعبته 29 ساعة. ولد. ايش معك؟ الله وش فيه هنا؟ الله بيض ذهبي. في شيء هنا. فتش فتش، mod جديد، mod وكالة بالنسبة لي طبعا. اللي تعال تعال، ما في سلاح، ما في شيء. تتوقعون في تيورة هنا؟ تتوقعون حاط تيورة؟ يا عز فتش فتش، لعل وعسى في شيء. بس يا كلب. معلق يعني. ¿Qué quieres aquí? ¡Ahí está! ¿Qué quieres aquí? هو في اثنين، كان معي واحد يلبس. اي طيب، حطه فوق هذا. في شيء هنا بس بعض الناس. تعال تعال. ولد، بغينا نجيب العيد. 5000. تتوقعون في تيورة عند الباب؟ اي والله موجود. العيد. تعالوا تعالوا تعالوا، خلي تيورا آخر واحد. تعالوا تعالوا. هذا وش جابه هنا؟ معكم سلاح، معكم شيء. العيد. اتوقع وش rifle TMV. تروحين عنده. راسه عادي. راسه عادي يعني بالسكين. معقولة ما ردها للسكين؟ اوبن. عطها وحدة الكلب. بالله open. طلع ال mod عبيط، حاطط مفتاح الباب اللي هناك ال open هنا، وانا اقول mod ممتاز. لا طلع ملخبط الابواب. شوف انا سيفت، خلني ادخل مع الباب، اروح القرية وارجع له، ارجع له بال rifle او ال shotgun. هنا في open، هنا في open او checkpoint بس، وانا احسبه من هنا يدخلني القرية، طلع checkpoint، يعني لازم تخلص عليه هنا. دبر نفسك. سنتر عند الباب. سنتر عند الباب. ممكن طاقته ما هي عالية، شوف. تعال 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 هنا. ما في سلاح شيء. بس يا كلب. شوف شكل الكلب مرعب. يا سرعك يا كلب. شوف شوف يركض. تعال تعال. مطول يعني. Te voy a hacer picadillo. ¡Forastero! ¡Hijo de puta! اشورني. ¡Forastero! ¡Hijo de puta! ¡Forastero! ¡Hijo de puta! ¡Forastero! ¡Te voy a hacer picadillo! فطس. بالله. 10,000. بالله طاقتك ما هي عالية. لا بأس. ما في شيء. معقولة ما في سلاح شيء. 22 دقيقة، 7 دقايق. أخذ 7 دقايق بس، يعني لا بأس. والله كنت حاس، قسم بالله كنت حاس انه في loot. بس طيب نقول بسم الله. تيورا موجود. هذا وش يعمل هنا؟ طيب عادي اخلص عليهم واحد واحد ولا بيسمعوني؟ الدنيا كلها سمعت. اوف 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 اوف, أوف. بعد في تيورة هنا. تعال اطلع. هلا بالشتكن. مشهد. Te voy a hacer picadillo. تيورا. اها اختفوا تيورات. تيورا اختفى. لا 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 لا. يعني لازم ما ادخل البيت. ¡Muévete, cucaracha! ¡Basta, hijo de puta! Bendito sea Dios nuestro Señor. ¡Te voy a hacer picadillo! ¡Hijo de puta! ¡Te voy a hacer picadillo! ¡Muévete, cucaracha! ¡Acércate, cabrón! بالله على السلامة. دق الجرس بآخر لحظة، الحمد لله، لأنهم بيختفون إذا دق الجرس، بيختفي تيورو. Bendito sea Dios nuestro Señor. أو تو يدق الجرس. الحمد لله على السلامة. الحين بس احتاج رصاص shotgun، في رصاص هنا. Bendito sea Dios nuestro Señor. Bendito sea Dios nuestro Señor. هنا في فلوس 25,000. Bendito sea Dios nuestro Señor. ¡Que se escape! قسم بالله بغينا نجيب العيد. مليمات منشار. يا كلب اللي شوف من وين جاء. أقول لا تجيب العيد، خذ النبتة. في منشار مات. سريع سريع، خذ اللوت. لعله وعسى معاه loot. اوه grenade. Bendito sea Dios nuestro. ولا معها شيء الكلبة. Bendito sea Dios nuestro Señor. معها شيء. ¡Puto con huevos! ¡Muere como un hombre! أوه خطيرة هذه، أخطر شيء باللعبة. عطني شتكن تكفى بشتكن. قسم بالله حسيت بك يا كلب. الحمد لله على السلامة، بغينا نجيب العيد. أوف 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 أوف. Bendito sea Dios nuestro Señor. ممتاز. ¡Cierra la puerta! ¡Esconden a los niños ya! ولو أحد معاه رصاص shotgun، لعل وعسى أنت. Grenade. اوف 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 يا الحشرة، تخيل جيت هنا. هذا بال shotgun. Ven pa' acá que tengo ganas de festejar. ¡Puto! بالله ال shotgun 40 يصل، على بالي 30 نفس Rising. طلع لا damage shotgun. والله كنت متوقع 30. قلب الصناديق. بيض الله وجهك. دور دور فتش، أكيد مغير مكان الباب. أوه شاتجن فوق 50، أكيد مغير مكان الباب. في أحد في تيورا. مليون بالمية مغير مكان الباب. طيب الرشاش، الرشاش 250. حلوة حلوة. من يتحدى انه مغير مكان الباب؟ ابصم بالعشرة. فمرة واحدة تفتش هنا تشوف. طيب في رجعة يمدي أرجع أسيف؟ تبي ترجع أجل. طيب نمسك الشارع هذا. الحين عاد دور وين حاط لك مكان الباب. يا أخي حركات والله العظيم. مضيعة وقت، مضيعة وقت فقط لا غير. لا تقول لي هنا الزاوية هذه. الله هذا لي هنا. تقعد تفتش عاد وين حاط لك مكان الباب. ويجيني واحد يقول لي ليش ما تلعب ال mod الفلاني، وليش ما تلعب التخبيص الفلاني. يا عمي أنا فاضي أجلس أمتر الشوارع هذه كلها. من يتحدى؟ من يتحدى أنه مغير مكان الباب؟ شوف ما في open، شايل مكان عنك او شايل ال open عنك، روح تدور وين هي. يا عمي والله العظيم حركات يا اخي. ال heal ممتاز، ال heal 5. أول وين جحرها هذه أنت؟ يا ليل ما طولك. عاد ايش تخلص؟ ها استلم عندك. شوف ال open وين حاطرك. بس خلني أشوف فوق في شيء. كم معاي فلوس؟ 64,000. والله مضيعة وقت، مضيعة وقت بس. بيض الله وجهك. في شيء هنا ولا هنا؟ هلا بالرشاش. خلاص نمشي، مشينا، أخذت كل شيء أكيد منا ولا منا. ما أدري في صندوق هنا وكسرته خلاص. قول بسم الله. عشق عشق ولا معشق خالص. العيد تمزح. يختفي تتوقعون؟ لا والله موجود. ابو مخالب. سريع سريع. 3 3. ¡Nos vemos en el infierno! ¡Maldita sea! ¡Nos vemos en el infierno! في كلب. ممتاز. ال heal 6 يصل. Shotgun فوق 70 وصل. توقعوا كم ال shotgun؟ 100. خلني اخذ، شوف دقيقة قبل لا تسوي شيء. الحين الخطة اني اخلص على مخالب يجيني. لا والله الخطة ان فريدوغو اول. بس وين الكلب؟ ابي الكلب انا. Grenade وصل 5 ال grenade. تعال تعال. ولد. بس يا كلب. عاد نشب هنا. طبعا فردوق بالسكين اكيد بدون تفاهم. السياج عري ما يموت. انا ابي اسيف، بس ابي اسيف قبل لا ادخل عليه. الذيل، كل شيء ولا الذيل يا كلب. بعد شوف الكلب. أتوقع طاقته عالية. ولد ولد، روق روق، لا يختفي علينا بعد، ماني فضيل انا عيد. ممتاز، طاقته ما هي عالية، ممتاز جدا ممتاز. 3 دقايق 4 دقايق اخرتها هارحب مليون. اول شيء يلا يا رب في سيف، الحمد لله. تأكد بس كل شيء شغال، الحمد لله على السلامة. هستلم عندك ساعة ونص، ساعة جلست ساعة بالقرية بسبب تيور الكلب انه يدق الجرس او يختفي. هلا بالذيب، على طول عطني الشنطة، 1,000,000% عندك الشنطة. ممتاز. يا السلام، مع السلامة. شتكن والله وصل 100 شتكن، يعني هو عطاني دمج هاند جن ممتاز 100 ممتاز، الرشاش ممتازين 250، الشتكن كأنه خربها بالشتكن، وصل 100 الشتكن. أنا أفضل يكون الدمج على بالسلق، أنا أفضل يكون الدمج الرصاص قليل معك بالشنطة، أنا أفضل كذا. يعني دمج ال hand gun والرشاش جدا ممتاز. تبي فلاش؟ والله بعيد عن شاربك الفلاش، بعيد عن شارب أبوك. ¡Basta, hijo de puta! ¡Un forastero! تيورا مرة واحدة. تخيلوا سمعني قبل شوي، تخيلوا سمعني بس. العيد. بس 150، 150 مرة واحدة، 150 رشاش. كأني شفت لي شيء فوق هنا، زابل هنا الكلب. طيب الجرنيد وصل 5 5 5 5. نشوف هل فوق 5 أو حد 5. فتشت، دور مكان الباب من الحين، دور، أكيد مغيره. والله مكثر رشاش. نقول بسم الله. توقعون صار 6 أو حدك 5؟ لا والله وصل 6. فتش فتش، دور مكان الباب مرة واحدة، دور. الهيل وصل 6 أو 7 بعد. ولد وش السالفة؟ يا ليل، يعني بكل مرحلة أجيها لازم أمتر كذا، كل مرحلة أجيها لازم أمتر. ما هي سالفة هذه. هلا بصندوق، وش فيه فوق؟ بالله شلون اخذه هذا؟ ولد في سلم سحري يعني، اكيد في سلم سحري، مستحيل. شلون اخذ اللي فوق؟ شكله شيء ثمين جدا. الله العظيم. طيب خلني اصعد. شكل سلاح، انا اشك انه الماجنوم، اشك انه الماجنوم. يا ليل الليل. تعال تعال، ابو مخال موجود، سنتين عند الباب، تعال. هلا ابو مخالب. خلصنا على فريدوغو وعلى تيورا، باقي دورك. زمان عنك. هلا بستك تيم بي. لا والله ما غير الباب، الباب موجود. شيء طيب هذا، بيض الله وجهك. اسلام تعدى 100 شتكن. الحين عاد رحلة البحث عن السلم السري أو السحري اللي يجيبني فوق هنا. في شيء هنا. هو وش رصاص شتقن؟ تشوفون شيء؟ اي والله رصاص شتقن. لما رصاص خله يولي، ما احتاجه. هو احتاجه لكن انا احسبه سلاح. ما في سلم سحري. اسلام في open، في open هنا وهناك. اها مسكر الباب هناك وهنا يجيبك تفتح الباب. ما شاء الله عليك. ليل الليل. ما في climb up، ابي climb up، climb up. Open. بس غالب الذيب، عندك شيء يا طيب؟ إذا هو رصاص shotgun خله يولي، أنا بس بتأكد يعني، ممكن حاط معاه شيء يعني. إذا هو رصاص بس خله يولي. ممكن هنا في شيء. والله شلون نروح هناك؟ والله شلون؟ الواضح معي انه رصاص شتكن. رصاص شتكن. سيف سيف. طيب نبى نروح وارجع. اوف الرصاص رجع. هذا المنشار الأول. اي والله كان في واحد. هذول اللي اختفوا لما دق الجرس، اختفوا. كم واحد هذولا؟ والله معاهم loot. اي والله هذا شكل اللي يختفى لما دق الجرس. بس في أحد لاحظ شيء؟ في أحد لاحظ أن رصاص شاتكن رسما؟ خلني أسويها ثاني مرة، أدخل وأرجع. طيب لو أرجع الرصاص موجود؟ اي والله موجود، كل ما تروح تحصله، كل ما تروح ترجع تحصل. وأتوقع اللغز هذا مو لغز، الرصاص اللي هنا حاطه لك هو المعنى انه هنا ترجع وتحصله هنا. اتوقع هو مو حاط لك سلم هنا، لكن ترجع وتحصل الرصاص موجود هنا. اتوقع انه كذا يعني. شكلها كذا. خلني بالضبط تفتح الباب من هنا ترجع هناك. بسم الله، وش في هنا؟ في نطة هنا. قلب الشبيبة. Abre o cu! Ai, que delícia, cara! Basta, hijo de puta! Deixou. sucia cara. ولد ولد. ¡No! ¡Puta! Deixou oco. Ai, que delícia, cara. Ai, que delícia, cara. ¡Detrás de ti, imbécil! ¡Basta, hijo de puta! الله وش معك؟ Mierda! ¡Basta, hijo de puta! يتمشى. ¡Basta, hijo de puta! ¡Hijo de puta! Ai, que delícia, cara. ¡Hijo de puta! ¡Basta, hijo de puta! Ai, que delícia, cara. ¡Basta, hijo de ¡No! ¡Mierda! ¡Basta, hijo de puta! Ai, que delícia, cara. ¡Basta, hijo de puta! ¡A la mierda! ¡Mierda! ¡Hijo de puta! ¡Basta, hijo de puta! ¡A la mierda! ¡No! ¡Detrás de ti, imbécil! ¡Mierda! ¡Basta, hijo de puta! ¡Maldita sea! ¡Basta, hijo de puta! هلا بال rifle. اتوقع ال rifle. بسم الله. بيض الله وجهك. سبعة القنابل وصلت 7 معاي بالشنطة. Um suco de laranja pra relaxar. Ai, que العيد. Deixou o oco. Ai, que delícia, cara. Deixou o oco. Ai, que delícia, cara. Que delícia, cara. يا كلب لا. Mierda! Basta, hijo de puta! ¡Basta, hijo de puta! ¡A la mierda! ¡No! ¡Mierda! ¡Basta, hijo de puta! ¡No! ¡Basta, hijo de puta! ¡A la mierda! ¡Mierda! ¡Basta, hijo de puta! ولد ما سيفنا ترى. سيف سيف. برضو ال rifle تعدى 30، كنت متوقع انه 20. ¡Abre o cu! Deixou o oco. Ai, que delícia, cara. Deixou o oco. Ai, que delícia, cara. ال shotgun فوق 100، ال rifle فوق 20 وصل. قنابل 7 وصلت، ال heal 7. قول بسم الله. استلم عندك، مغير مكان الباب يا ولد. والله ترى ماني فاضي، قسم بالله ماني فاضي. والله نسيت، ولا كان من البداية متر خالص، حتى الدولاب مغيره. هنا مستحيل برا، تخيل تمتر برا هنا. معقولة هنا؟ Check. ردد ردد يا ليل مطلبك. تمزح. معقولة هنا؟ حتى هنا ما في. ارجع ورا من صدقك يا معود. ما في check، هو الدولاب يطلع عنده check. يا ولد، ال mod كله تمتر بتمتر، تمتر ال map كامل. طارقا عن شاربك تمتره. تشوف شاربك هذا طرق عنه. ولد. حتى هنا ما في. وين طيب؟ ولد هنا. وين؟ ما في شيء، ما خليت ولا مكان. برا الباب يعني. شيء غريب والله. ها طلع شيء، كان طلع شيء. استلم عندك. بس 7 دقايق، 7 دقايق وانا جالس امتر. من الحين متر، من الحين ماني فاضي بعد شوي. مترت وخلصت هنا، شاطر. خلاص الحين نطلع. نقول ال rifle بسم الله. وصل فوق 60. ترى اشوفك ها تسوي فيها هنا يا كلب. الليل الليل السرق. اوف، معاه 100. الجعري هذا معاه 100 رشاش. هالجعري. ولا في تاجر، ولا في تاجر نطور، لعل وعسى هنا. ¡Es un infante! ¡Mierda! ¡Basta, hijo de puta! تعال تعال هنا، تعال انت واختك اللي جت، ما ادري هي اختك او ¡Está en la trampa! ¡Mierda! ¡Basta, hijo de puta! ¡Basta, hijo de ¡Basta, hijo de puta! ولا في تاجر. ايش عنده هذا واقف؟ تحرك يا كلب. ¡Mierda! ¡Basta, hijo de puta! Puedes correr, pero no puedes esconder. توهق البطل. ¡No! ¡Mierda! ¡Basta, hijo de امشي انت يا كلب. ¡No! ¡Puta madre! وتم ما ادري ابوك اللي جابك، ولا مع شيء الحصن. هلا هلا بال70، هلا بالدمج الأسطوري. وأنا كنت أحسبه نفس Rising، كنت أحسبه نفس Rising بالدمج، طلع بس ال handgun والرشاش. أوه، في شيء هناك تشوفون؟ هلا بالقطعة، طاش هلي بالشارع ليه؟ الله، هذا وشو؟ هالليل هذول وش جابهم؟ هالسلق هذول وش جابهم؟ ¡Detrás de ti, imbécil! ¡Detrás de ti, imbécil! ¡Detrás de ti, imbécil! بس يا كلب يا كلب يا كلب. ¡Detrás de ti, imbécil! ¡Mierda! ¡Hijo de puta! ¡A la mierda! ¡Detrás de ti! ¡Detrás! ¡Basta, hijo de بس بتأكد من شيء، أصوات الأسلحة. هلا بالصوت، هلا بالصوت. لا تجيب العيد. ابلع البيضة. هلا بالصوت. طيب الرشاش والله نسيت صوته. العيد. اسمع الصوت ثاني مرة. ارحب مليون. ¡Mierda! ¡Basta, hijo de puta! ¡Basta, hijo de puta! معك شيء؟ لا يا كلب. هذا وش جابه؟ ¡Muévete, cucaracha! اوف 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 أوف. ¡Basta, hijo de puta! ¿Qué viene a arreglar aquí? Lo que no pueden en su país. توقعون وش هذا؟ أو بالله. أطيح تحت. غريبة، هدوء. في respawn صار واضح. هالعيد. في تيورا. خلوا آخر واحد. وأنا أقول مستحيل مكان مثل هذا ما فيه تيورا. خرشني الكلب. ¡Detrás de ti, imbécil! يا رب راسه عادي بعد. تعال ادخل. Pero no puedes escondir. وينه تيورا؟ انا شفت تيورا. يمدي اصيده من هنا؟ اي والله هذا هو. يا رب راسك عادي. مدرع. ¡Un forastero! Pero no puedes escondir. ¡Hijo de puta! ¡Trampa! Es condición extrema. بالله هذه فرصة اني اخلص عليك هنا. بالله. Es condición extrema. بالله تنشب هنا. ممتاز. Es condición extrema. Es condición extrema. انسب شيء ال rifle. ال aim ال aim. طبعا بس يا جماعة إلى هنا stop، ما فيني حيل أعيد. يعطيكم العافية، أشوفكم إن شاء الله قريبا. فاجأني الكلب.